بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفة تاع ال flan caramel اللي يتباع برا، راح نعطيه لكم باسهل طريقة، يجيكم ولا اروع، يجي بنين وحاكم روحه وديريه وتحمري به وجهك، صدقيني خير من اللي تشريه من برا ب1000 مرة. وزيد البطاطا وقيله راهي ب3000 فرنك، يعني تقدري تخدمي كمية غير ب20,000 وانت راكي دايرة quantité ما شاء الله ويجيك روعه. ويلا نفوتوا لطريقه التحضير اللي ما كانش اسهل منها. وقبل ما نبدا la vidéo نتمنى انك ديري لي j'aime و abonner وتفعلي زر الجرس هكذا باش يلحقك كل جديد. هنا رايحة نبداو في الكراميل، راح نجيب كاسرونه ورايحه ندير عليها كمية تاع السكر ونحطها على نار متوسطه، يعني وما تمسوش السكر هذاك، خليوه يذوب حتى يتكرمل كامل وما تخليوهش يتحرق لكم هكذا باش ما يعطيكمش هذاك الذوق تاع المرورية. انا هنا رايحة ندير في les ramequins هذو، يعني روعه كي ديروا فيهم الحاجة تجي مليحة. رايحة نفرغ كمية تاع الكراميل، وعندي هذا ال moule تاع المسكوتشو صغير هذاك، يعني تقدروا ديروا فيه moule تاع مسكوتشو يكون كبير وتهنيو راسكم ضربه واحدة. نمشي الكراميل هذاك غير شوية ونفوت للطبقة تاع ال flan. رايحة نجيب كاسرونه ندير فيها زوج كيسان تاع الحليب. الكيسان تاع الحليب اللي راكم تشوفيهم، الكاس يعني راهو كبير شوية، ديروا زوج كيسان وزودوا عليهم زوج مغارف تاع السكر. ورايحه نزيد عليهم زوج مغارف تاع ال flan بذوق الكراميل. رايحة نزيد مغرفه تاع الفارينه ونحطهم على نار متوسطه ونخلي الخليط يغلي. كي تشوفوه ثقل طفيو عليه وتجيبوا فرغوه مباشرة فوق الكراميل هذاك. رايحة نكمل كامل الكمية تاعي ورايحه ندخلهم، يعني تخليهم حتى يبردوا شوية ودخلهم في الفريجيدير، يباتوا ليلة كاملة، يعني قد ما يباتوا راح يجيوكم مليح اكثر واكثر. قبل ما تقلبوا les ramequins تاعكم عقبوا على الحواف بالموس هكذا باش يعني يهبطوا لكم facilement، وديروا ثقب في النص وجيبوا الطبسي هكذا تاع التقديم. صدقوني راح يجيكم روعه وراح يحمروا لكم وجوهكم. يعني تقدروا تقدموهم هكذا ولا تقدروا تزينوهم بال banane ولا fraise. انا درت نص حبه تاع ال fraise باش يجيني الشكل جميل. وهنا نكونوا تحصلنا على flan caramel ولا اروع. اذا درتيه راح تعاوديه قدام خطره وراح يعجبهم بالبزاف. نقول لك احتفظي بالوصفه ورا خاطر راهو جاي رمضان، وبارطاجوها مع اصدقائكم. نقول لكم تهلاو في رواحكم، يلا سلام.